Vlog اليوم من السيارة، معناتها حاجة تتعلق بالسيارة ولا بالسوقه، اللي هي رخصة سياقه البرازيل. الكثير من الاخوة يسالوني في ال privé كيفاش ندير ال permis تاع البرازيل، كيفاش ال permis تاع البرازيل. ال permis تاع البرازيل ساهل، permis تاع البرازيل يتعاود، يتبدل في الجزائر، تجيب تاع الجزائر ويتبدل في البرازيل، نعاودو من ال zéro. كيفاش؟ دوك نقول لكم كيفاش. اولتها خويا العزيز، كي تجي جاي من الجزائر تجيب ال permis تاعك، واذا ما عندكش ال permis ماذا بك دير permis، راح يفيدك بزاف في غربتك. Bon، قلنا تجي اول خطوة تجيب معاك ال permis تاعك، تلحق هنا للبرازيل ان شاء الله بخير وعافيه، ومن بعد كي دير كارطه من les cartes اللي يديروهم في البرازيل، يعني الاقامه، يعني ال séjour، كي تحصل على ال séjour تولي تقدر تبدل ال permis تاعك، فاهم؟ هيا تروح لتاع ال transport، تدي لهم ال permis تاعك مترجم باللغة البرتغالية وشهادة تاع السكن اللي تثبت باللي وراك ساكن، باش من بعد ان شاء الله يبعثوا لك فيها ال permis تاعك. هيا تفوت عندها، يزيد يقول لك على الاوراق اللي خاصينك على حسب البلاصة اللي في البرازيل، بلاصة تزيد شويه، بلاصة تنقص شويه، بلاصة مغايرة على الاخرى بشويه، بصح هما في الاخير نفس الاخر، كل الطرق تؤدي الى روما. المهم يطلبوا منك اوراق اخرين تقدر تجيبهم من البرازيل، وقلنا ال permis مترجم. تدفع عندهم، ما نبلش انا سمانه يومين يعيطوا يقول لك ارواح خلص حق الغرامة تاع الدولة هكذا، وخلص حق la clinique اللي راك راح تعقب فيها الامتحان تاعك تاع ال psicotécnico، يعني تاع ال psychique. Bon، انت تخلص، يبعثوك يعطيوك l'adresse تاع الاخرى تاع la clinique، تروح لعندهم تقول لهم انا بعثوني تاع ال transport باش نعقب عندكم الامتحان psychique. يديروا لك ثاني نهار ولا تقول لك ارواح غدوه، تقعد في الكلاسه مع الاخرين، مع المترشحين الاخرين اللي رايحين ثاني يبدلوا ولا يعقبوا ال permis. المهم كيما انا عطتني ورقة بيضاء، وما دير امتحان فيه 2 سوايع، اسئلة لازم تحلهم في ظرف 2 سوايع، ومن بعد تصحح لك الطبيبة ولا الاستاذة. المهم انا عطاوني ورقة بيضاء، قالت لي دير هكا خطوط قدام بعضاهم، لازم يكونوا متوازنين متوازيين، فاهم؟ درت الخطوط، ومن بعد تقول لك حبس تشوف، ومن بعد عطاتني مثلث، قالت لي المثلث ذا كي نحيو له ضلع كيفاه يولي. ومن بعد عطاتني اشكال، بدات تعقد لي في الاشكال الهندسيه، رسومات. عطاتني حتى حصان خاوتي، عطاتني حصان ما عندوش دفارو، الدفار تاعو من هي طايش، وعطاتني معاه حوايج بزاف، قالت لي شوف هنايا وش يخصو الحصان هذا. اقسم بالله يا خاوتي شغل انا في الاول شفت معاها ضحكت، قلت لها ضحك، قلت لها والو، هزيت الدفار حطيته في الحصان. انا حطيتهم من الاسئلة تافهين كيما هكا، ومن بعد بدات تصعب لي تصعب لي تصعب لي، وصلنا لغير واحد les exercices صعاب شويه، نكذبش عليكم، وفوتهم الحمد لله. ومن بعد في الاخر تعطيك ربع بلايك لازمك تشفع عليهم، تقول لك شفع على الربع بلايك هادو، ومن بعد تعطيك ورقة اخرى معمره ب les plaques، تقول لك كي تلقى بلاكه من الربعه هادوك اللي شفتهم في الاول شاطب عليها، وتعطيك 2 دقائق باش تشوف ال réaction تاعك، تشفى ولا ما تشفاش، وتشوف ليه ليه ولا عاطل ولا فاهم. هذا ما كان، هذه هي، يعني ماهيش حاجة تاع صوارخ ولا اخر، بصح حاجة ثانية تعتبر ماشي واعرة بزاف. كي تكمل تصح لك، اذا نجحت اللهم بارك، تقول لك 15 يوم تلقى ال permis تاعك في l'adresse اللي عطيتها لنا، يجيك للدار، واذا ما نجحش تقول لك ولي السمانه الجاية وعاود خلص وتعقب ان شاء الله حتى تنجح وتديه ونبعثه لك للدار. ايا سلام l'équipe.